مستمسكاتنا القديمة يعني صادروها من عندنا، صادروها وسقطوها حسب مزاجهم، سقطوها. قمنا نعيد من جديد نثبت رعويتنا العراقية، واحنا من العراقيين الأصلاء، من العراقيين الأصلاء نعيد. طبعا لما رحنا واجينا وهذا والجنسيه، ايش قالت الجنسية والطابق الثاني والتبعيه، اعطونا من الدرجة الثانية شهادة جنسية من الدرجة الثانية. لبسونا عسكري للخدمة العسكرية الالزاميه. هذا الحكي انا فترة كملت بعض الشيء من دراستي، معاناة يعني معاناة. اخذونا العسكريين كنا وين يذبون التبعية؟ تبعية خلال اشارة تبعية بالانبار، بالرمادي، هيت بالتحديد، صلاح الدين، تكريت، هاي مناطقنا كانت.